شوف، الرزق مو إلا الله جل في علاء اللي ينطيك فلوس، لا بالعكس. إذا الله انطاك صديق من تحكي وياه وانت ما تخاف، وتحكي وياه وانت جدا ضعيف، وتحكي له عن عيوبك وتعرف انه هاي العيوب مستحيل تطلع، والله العظيم يغنيك عن الدنيا كلها. هذا الصديق واحد بس، واحد، ما اقول لك 2 أو 3 أو 4، واحد بس انطاك من هذا النوع اللي تحكي له كل اسرارك وتعرف ما تطلع هاي الاسرار، كأنك ملكت الدنيا كلها. يعني مو الدنيا كلها عبارة عن فلوس، اللي يرزقك بفلوس إلا تجارة معينة، لا بالعكس. الأشخاص والأحباب أهم كنز من كنوز الدنيا. سميتك أخو على عناد العدو تجوتي والنعم كفو منك كفو، يا واحد من هلي يا عشق الأولي، غير انت النفس وغيرك ما إلي.